ماهوش سمير لوصيف. هذه منال عمارة، اي منال عمارة. Bon, enfin عمارة كما قالوا برشا عباد على الانترنت. اما السؤال اللي قعد محيرنا هو كيفاش تحولت من عمارة الى منال. امانة نعرف كيفاش. أحلم دوما أن أكون الأفضل بين الجميع. ماذا يحصل؟ إنه عمارة سوف يتحول الآن إلى كائن آخر. سيسام، لقد تحول عمارة إلى منال عمارة. الحقيقة وحدك، والله وحدك يا بشبوش. لا يزي عطيتنا حرية تعبير، لا يزي زدتنا حرية بونيس. احنا مع حرية التشكيك ومع حرية التعبير. يا شيخ عندكم يا سيدي، او كبعد حرية تعبير ولات عندكم حرية تشكيك. هما الواحد لقى حاجة ينضل على خاطرها. السلام عليكم، معكم سي شكري شاكر وشكيب من حزب التشكيك، شلاحنا التشليك ونخلصوا par chèque. بعدين سي شكري مش كشار اول مشكور ياسر. بعدين سي شاكر شد شركته شيمكم فيه، واللي يجيبها معنا الشكو نشكبوا عليه. شكرا. نتعداو للتعليم وما ادراك ما التعليم مع وزير التربية اللي قام بزيارة فجئيه المكتب من المكاتب. زيارة فجئيه على الاخر حسيب. اسمعوني باش يجي الوزير نحبكم عاقلين باهي ما تحشمونيش. هاي نكملوا. ويقول القائل ان اهلا اهلا بسيد الوزير، ملا مفاجاة سبحان الله حتى في باليش انا. استقبلوا مع بعضنا سيد الوزير. هيا شكون يطلب حاجة من سيد الوزير؟ شنو تفضل. ها شعول. شنو شعول؟ لا يقصد على شعرك حلو. هيا شكون يقولنا ويقول سيد الوزير كيفاش نجموا ننميو في الاقتصاد؟ شنو؟ نخفضوا موسم الخمر؟ علاش جاتك غالي انت دينار؟ ليه ما شنو يا سيد الوزير؟ حتى هي غالية راهي دينار 400. هيا نمشيو نعتصموا، هاي جاي قالوا دينار 400. نكملوا مع الابداعات، واخر ابداع يجينا من عند سي عبد الرزاق الشافي. يا خويا تبارك الله عليه ملا نقش. لتبليغ صوتكم ولبحث حقيقة وفاة بنتكم شاهد وأيضا يوسف الطفل اللي معاها، نجم نقولوا زميلها رغم هما أطفال. على كل هكا معناها زوز صغار مساكن متوفين زملاء ولا يا ربي. جالس عبد الرزاق حتى انت impossible على شنيا؟ على الاغتصاب حتى انت حتى انا. ياش الدنيا معناها ما صغرها سبحان الله. انت وين بالضبط اغتصبوك؟ في المغرب يا تصدق انا في الجزائر يا انا محسوب زملاء. ايش نعملوا دوره صايبه علينا. كنتوا معنا في سلم مسيو نيوز، نتقابلوا في الحلقة القادمة من كلام الناس. مازلنا الخمر علاش جاتك غالي انت دينار؟ ليه ما شنو يا سيد الوزير؟ حتى هي غالية راهي دينار 400. هيا نمشيو نعتصموا، هاي جاي قالوا دينار 400. نكملوا مع الابداعات، واخر ابداع يجينا من عند سي عبد الرزاق الشافي. يا خويا تبارك الله عليه ملا نقش. لتبليغ صوتكم ولبحث حقيقة وفاة بنتكم شاهد وأيضا يوسف الطفل اللي معاها، نجم نقولوا زميلها رغم هما أطفال. على كل سيسام، لقد تحول عمارة إلى منال عمارة. الحقيقة وحدك، والله وحدك يا بشبوش. لا يزي عطيتنا حرية تعبير، لا يزي زدتنا حرية بونيس. احنا مع حرية التشكيك ومع حرية التعبير. يا شيخ عندكم يا سيدي، او كبعد حرية تعبير ولات عندكم حرية تشكيك. هما الواحد لقى حاجة ينضل على خاطرها. السلام عليكم، معكم سي شكري ماهوش سمير لوصيف. هذه منال عمارة، اي منال عمارة. Bon enfin عمارة كما قالوا برشا عباد على الانترنت. اما السؤال اللي قعد محيرنا هو كيفاش تحولت من عمارة الى منال. امانة نعرف كيفاش. أحلم دوما أن أكون الأفضل بين الجميع. ماذا يحصل؟ إنه عمارة، سوف يتحول الآن إلى كائن آخر. نحبكم عاقلين باهي، ما تحشمونيش. هاي نكملوا. ويقول القائل أن اهلا اهلا بسيد الوزير، ملا مفاجأة، سبحان الله، حتى ما في باليش انا. استقبلوا مع بعضنا سيد الوزير. هيا شكون يطلب حاجة من سيد الوزير؟ شنو؟ تفضل. ها شعول. شنو شعول؟ ليه يقصد على شعرك حلو. هيا شكون يقولنا ويقول سيد الوزير كيفاش نجموا ننميو في الاقتصاد؟ شنو؟ نخفضوا من ياكر وشكيب من حزب التشكيك، شلاحنا التشليك ونخلصوا par chèque. بعدين سي شكري مش كشار اول مشكور ياسر. بعدين سي شاكر شد شركته شيمكم فيه، واللي يجيبها معنا الشكو نشكبوا عليه. شكرا. نتعداو للتعليم وما ادراك ما التعليم مع وزير التربية اللي قام بزيارة فجئيه المكتب من المكاتب. زيارة فجئيه على الاخر حسين. اسمعوني باش يجي الوزير.